تفضلي بورا. من ايد ما نعدمها يا حق. شو؟ اهدي، عم تشرب قهوة ولا لسه؟ لا ايوه لساتها صغيرة. يا حبيبتي هالبنت شو ناعمة وظريفة. دخلك ما عرفتي من اهلها؟ لا والله لهلا ما عرفنا شيء. غريبة. شكلك بدك تخليها عندك لك فوزية. ايه والله اتفقنا انا وابو بدر نخليها عنا ونربيها لبين ما يبين حدا من اهلها فرج ورحمة. الله يقويكي على فعل الخير يا فوزية. يا ما يا ما. شو يا مو؟ خلينا ناخذ وردة معنا تلعب بالبيت. لا حبيبي، وردة ما بتطلع من هون. بعدين اذا بدك تلعب معها العب معها هون بارض ديار. معلش حبيبي معلش، لعبوا مع بعض هون، روحوا يلا. شو ام عصام؟ سمعنا انه معتز رح يكتب كتابه ويتجوز الخميس الجاي. ايه والله، وانا جاية اقول لك مشان تشرفينا يوم الخميس بعد العشاء. نتشرف ان شاء الله. الف الف مبروك. ما قلتي لي وين بدهم يعدوا العرسان؟ وين بدهم يعدوا لك فوزية؟ عندي طبعا.